قال لك القبائل عقل ذاك الدرا ديال الناس سنفكوا يقال يوم مزورين تمزيغ صار رمضان عشاء سكن الخمس طاح البوليس هكا دريو فوالا باش كنا نفكوا وكود يمدو كلك ناك من ديك راه هو والله كنت عشاء تسفر ذي يرزن يعطيك الصحة عارفة في اللون نكتي قلت مزواروت يحضر دي لي كافي لي تيرا كي كتيرين داك تيجي وزو غا ميدو السنة كي يجيب داك ثمو سنين نكل مسيو عامروش الفرح ضام قراني قفل ميدينا غاداسر ني غاساوي دوكان ثورا خاماكي كدليسن لا ميزون ديديسيون كين ما كاينش في الدارتسيد دي ثاكارا وسكواس 2008 fin 2008 يدلول سوفا كدليسن ليديسيون بون سوفا كدليسن يبدا دوك نبدو وسكواس نيغي ديرنا بون مساي كثورة صوض مغرض غارة صوض 35 انت كتابين كدليسن يديفران سكواس ميفدير الميتورا لا شو ميت سفرة دمالي ديال سنيوران ست فرانسيس ديال كلين يشبان نبيل فارس بونس نبيل فارس يفدير سفراكين بون كدليسن سفرة عاود غدا سفر يحيى با دو شانس ذون كلام زوالون سي لو بروميير رومان نبيل فارس دي فرنسا عطاساكين دون جاليس مزوالو ذا شوت يحيى با شانساكين يحيى سليمانيس ديكماس نبيل فارس يموت ذا مجاهد ديال الكراني يموت ذا مجاهد سميتي هذا الطبيب سيتي ان ميدسان يحيى فارس الى الطبيب ديال لا فرونتيير ديال لا فرونتيير المروك يخدم زين الطبيب يبوس الناس لي فالين لايلان الناس الحوايج الطباء ديال ثمورتي الا قاد كشمن ديال يحيى فارساكين يغادي يموت نغانتن ديال الجوهين واقيلا مبرواكية سميتها كثورة إلا يسميس يقولها دي سميس ديال الجهني دونك نبيل فارس محسوب يحيى دي اسم نيكماس بون يفكاث دي اسم بون كالاكينس أمزوالو داشي قلنا نديكس سي ان ليفر سي ان رومان اوتوبيوغرافيك يتساوي دابا فلاس نتا شو يقعاش اما ذاكين يهضر داتا افقفو وإذا غندير الوقت نتقرا دونك سي اوتوبيوغرافيك اي بي سي لا غار دالجيري بون سي لا غار دالجيري ذون كاريسا مزوارون تا يورث نبيل فارس يمانيس إلا دي لايلان يكشف على لايلان ميقلا مزي يكشف دي لايلان يكشف على لايلان بون دي لا فرونتيير تونيزيان قلا إما نيجي كبدا ثيرا بون كالاكي يوغال عدان يسكواسن يوغال يسوفريتي دي فرنسا دونك لان تا كتكتابين لان يدليسني كوران مونسترومي ثاكين نبيل فارس داغ ثلاثة ياض إلا تات اون فوا لالجيري لان كان النظام لان تكتابين يقولان نغير دليسن يقولان استقبايليت محسوبة 100% هكا باش نقالو ثاكي ديفرون سميتها كورناكين كوران هاد زويرة السيكس خاطر بون وين يثوران ثاك يحضر كالانا رمضان لاصحاب يديران يوثن تزراوت اون اتود استقبايليت في سفرا يتساوين تلاوين ديال كراني يسفرا تقبايليت يتساوين تلاوين محسوب سميتها مورا مقران بون تلاوين ناس الدوالة تساوين تدي سفرا ديال كراني في مجوهاد في مضبر لاصاص فيادويا رمضان الاصحاب هذاكي قالنا محسوب يجمع دي سفراكي تساوين تلاوين وذا غادي خدمت تزراوت نيتود ولا ليتود نيك تزراوت ثاكي يولات تستقبايليت يتسمى الشغل يوارناطاس خاطر سي اون ابروش تيوريك كاين ابروش تيوريك كاين كلاسيفيكاسيون دي بويم نشتكي مع راه يولات تستقبايليت لا داغ يدلسن النظام يتواخذ من استقبايلي سفراديون ونقال ان رومان بون عمر العمران تاع الميشلين إلا داك اللي تيزي وزو سيتي ان بروفيسور بون دو فيزيك داك اللي تيزي وزو راه دي فرنسا كتيرين
dans les langues مزيان كزار دي فرنسايين كتيلي سي ان انسيان اتيديون داكي كلازيك يوغال يروح على فرنسا سوفوغاز تين يدليسن اغيول نجانجيس داشي كلان ديكس سو سون دي تراديكسيون ادابتاسيون تسمى انت سيثروميتي كروح يا راد كيران تيران على التقبيلي داشومي ديالها يا راد يسفرا كود كيران تيران جاك بريفير يا راد داغن هكا اون بتيت نوفيل سو ليست بورطام جطوح ريمون كونو يسمى ياس اكزارسيس دو ستيل يا راد داغن اون نوفيل بون كيون ضارومي قناص فرانك بافلوف مزيان كزار يسمى ياس الى نوفيل لين يسمى ياس يقجاني زكزاون وداغنا مزيان كزار ستقبايليت دي مغارسني درواقيلا دي مغارسنا ما دي فرير سوفغاز براسانس مزيان كزار يرادك براسانس اتقبايليت شو كان ماشي تسيريليت كان تسمى إلا أدابتي الكونتكست محسوب يروح سيكس فراني ناسيتو غاشني يقول براسانس يراد تدعف قبايليت وداغن يفدلاس انت مكان يفدلاس انت الوقت محسوب il les a transposés à le contexte النار وداغن لان كرايد اللي سن محسوب خلطان هذيك سن تروميت هذيك سن بون قبايليت بون فوالا دونك سي ان بتي سيرفول كان ونفكر كي يسمعون مثلا في هذا رمضان الاصحاب دان وقف رمضان سوف غادي تكتاف كامل لاكوست دي جاردان توصلنا طاس ثورة طاس الخدمة في مرت القبايل طول حياتي سمارة ثلاث الحادي العمر مقر طاس بون دي فرنسا تيلي سوف غادي ميثود لونغ نيتيزي بوشن حنساعدي يولد تكتاف في مولود معمرية ما كندير سوف لا كولين اوبليي نمشي قبل ندير وقتني لا كولين اوبليي ميدفا ويد يلحون هكا دي الموفمون ناسيونال كالون ليونيل كالون نتا اذا مش نوا مقران لا لينغويستيك كيت مازال يزلحي يا داتين سنه دي فرنسا كتيلين سوف غاد يوثن تكتاف محسوبين دي جماعنا وين يورا بون طول حياتي يسمى ياس ريغار سو لو بربر اطاسي كلا Voilà, dans السفرة يوث لا كوليكسيون ساعة زادان قران غورين السفرة تسين يوم سميس l'habitation kabyle c'est bilingue bien فرنسيس ستقبايليت يوم أفضل عفوزطاني la collection qui d'ajoute c'est la collection fichier de documentation berbère fichier de documentation berbère démarre dans et دي الأربعة ثلاثين en 1946 تزويرة دي الأربعة ثلاثين اللان يغنى عن كريس سكواس نروح نستالين دي الجوهري الحراش لا فيجلي يغال كما الجزائر أمكاني مازال ثارثورة لي شومان دي غليسين اسمي داشي كلان ديكس سوفور عندها كامل دليسن pendant 30 ans c'est 1946 à 1976 غادي حبسن خاطر الناس تورا بركاكون الى قاونا تحبسم en 76 غرق ناس اخا من الانسان ران السوسيلي يغال حبسن الزفون اطاسيت السفران امورا مقران السفران دار ثمورت القبايل السفران دارنا كاشيط في لا ليبي لما ناس غادي نيو بلي 99% بوين خدمن السفران دار ثمورت القبايل محسوب الصالم كان يتجان السفران دا مادي سفرا ما تيموشوها ما تمدياس مادام زروي محسوبين السفران كل شاف ليديكاسيون فاميليال لو مارياج اون كابيلي صادو لابيتاسيون الشيخ محمد الحسين ثاقي دونك اطاسيت السفران ديك محسوب مي دونك نيراسي لا قاداس نداو دغ السفار خاطر ديك التجميلتي بغي قاداس نهلا يمرض كيميرهم لي بير بلون اطاسي خدمان وداغن محسوب السباني ظن السبا ثم القران ثقبايلي قلنا ديك كتابنا كيلسن وتتخضر ثوره خاطر تقبايلي تنزيك نثني سيمان سن تقبايلي ثما جورنالي دالي دون لي جو فوا بونتي كورا تي كذاكين اما جاك لونفريت ولا مثني الكلين روح للكلين نثني سيمان سن تقبايلي دا شو كان باش داروا انت كتاب تيشبان تاكين لابيتاسيون كابيل ناخذ كتاب تيشبان بون ثازوت تروحوا ناس لا وين القبايل
تروحوا نهار تلاوين القبايل بغيتي لاوين القبايل ديال الوقت تا قبايليت كان يسند بون داشني محسوبيك الصوت نتا قبايليتي قلنا ديك كتابنا كنسن ولا شي تسوله ورتستفض محسوب لا ديال الهضره النار ورتستفضل هذا عني محسوب بغيري فاسن بويدي التارون بويدي السفوران في كتابين بون سميتها مادي مسرايان اما هضره السانتاكس اما مثلني مارانزي اما ديكسبريسيفيتي اما ذايا اما ذويان كاين شي بعربي محسوب الحاجه نتمسلايت هكا ثورة لا يقالوج من النظام لا معنى محسوبه يقالوج اللي قرب من ورنا ذوي قالكي ذوي قالوج القبايليت كاين السلام عويد يتسالون الى قد وغرنا القبايليت كي محسوب بعطيك هذيك تقبايليت لي زاني 40 تجمعني ميرني خاطر نتوالي كلا الحوايج ثورة ويد يتسالون يعني الوهايم وريبان تقبايليت وريبان تشينوات وريبان داينات وريبان داينات محسوب قرا ويدي تارون تيكوال محسوب سبعة ناس قبايليت إن هضرك ديك خامان إن هضر ديك باردان يسننا كلا غاشي تاود داك تقبايليت النظام و إلا وين الهاندكس إلا وين نديري إلا قد يحضر بنادم ما لا يتسالون ما تبغي محسوب لساس مزوالو إلا قد يلي تقبايليت نزيك محسوب ديدت تيني قلان بون دي لا رياليتي ماشي تقبايليت راه داوينا كاين avec des constructions artificielles avec la néologie مسيني كما راه كيتشكل سواطاس لا نيولوجي تريها لما انا كاش حد بريد يتقرا في لا نيولوجي كاين قد يحضر بنادم بون سا كان اون ايماج قراتي تقرا بلي مسيني كي جديد الى قد قابل بنادم امتى قاين الدواء ما تروح دار الطبيب كيديك الدواء كاين يسوي يوث تاع قايد الصباح يوث تاع 12 يوث تاع 10 ورز ميضرا تيجي تيرمز تيجي روبا كومبلي ستا قاين الدواء دونك ويدي تسالون الى قد حضرنا تصا في لا نيولوجي لا مولاش محسوب تقبايلي ثاكين تيرام هاد السبعه لا طاس في تقبايلي نهضر ديك خامان نهضر ديك بردان نشتكي ماشي داين لها راه دياوي دونك لا كونيكسيون كي بغي غاد تكمل ارضيكس مازال شي مازال 5 دقائق فوالا بون تاكي ديوث بون لا ميزون ديديسيون كيف لا يوث الحاجه نظن سي لا كاليتي سي لا كاليتي اطاس ولا وسنا كي سي راس داكي تيزي وزرو ان يدي ونستاندي برا اناش معليش اناش وث كان كل بيك ديفرونت كتاب ان غاسالا ناس كينيز سنا با مون بوين دو فيو ني غاسي الى قاتلي لا كاليتي سي ثورة إلا قاتلي لا كاليتي سو ثلاثة ما نسوفوغ كان هكا بار ميليتونتيزم لا خاطر وث كان تقبايليت وث كان تمازيغ ساين نديري غير تفا دونك سي لا كاليتي دو كونتوني الحاجه الاورتوغراف اللي كاين يخلف هكا شويه بريد في الاورتوغراف هكا يسلحين داكي دي ثمورت اما المينيستير دو ليدوكاسيون اما لا HCA خلفها شي طاحه بريد خاطر لان كرا الحوايج ولي يعجب نتاعها دي لورتوغرافي يسلحين دي ثمورت ديك لورتوغرافي ديفرون محسوبين وما يقارن ويدي زران لا نورم دو ليناركو اسمين نجمع لي مسنون بون دي فرنسا مع لي الجيريان لي ماروكان الا يو النيجيريان جالسين سفران داكا القانون التيران كاين يدوينا يتباع القانون الانتيري يتباع بونس كلا بوين السفرة بون ستيرياكي تلايوث الحاجة النظام اف تمازيغ ثاكي كي نيغاس ماشي كان تقبايليتي كلا ادي سفر بنادم نيغاس محسوب وين يوفان إلا قد السفر دا داكي دي تموت القبايل إلا قد السفر غير ديسان في كتابين بون ستمازيغ الماروك ستمازيغ لا ليبي كي نشتي خدمة ماشي داوال كان سفر كيران تموشوها ديوني سميس حسن بن عمارة سي ان بروفيسور دو فرونسي دي فيكيك كي محسوب ديال الجهة الماروكية لا ابوبري او ميم نيفو كو بشار تمازيغ تيهضران السفراز داكين بون تيموشوها تحكاين تيمجطاح يقلان دي ناغوسان دي فيكيك بون سي بيلانغ تمازيغ نينسان ودا فرانسيس حسن بن عمارة يسيمانيس أقولنا اللي كان يقعدان يسوف غادي ديكسيونير الاشتيلات
Bon, le Maroc, il fait dire qu'il y a un dictionnaire, la région Guin Figi, un ch'tegi باش الدينار محسوب مساوي يوفان ولا ذاك يثمر القبايل ادن السفار محسوب ليسنس تمازيغ النظام باش خلصوا من غاشين التوالي خلصهم التوالي اللي كيسوالدن وين يزمرات صغار وإلا التعجب هذه غادي الحوذيكس وإذا غنصفها ديون وموال ستان ديكسيونير خدمتيون لامراض دي روميا قرناس جاك لونفري ستان ديكسيونير في مزيغ لا ليبي نشتري محسوب باش دينار محسوب مع المال البغي سي كيستيون دو مويان اوسي المال البغي الى قام داكي اما ديال الماروك اما يتمرت ليبيا محسوب اقرا تركي تنتركو الى قد نسوفها محسوب بون تيفاوتينا كي مرات مزيغ عند مالات تاع نسوفها مره دي ثموره الحاجه تنقالوث سواء شتاكين راد سمد غوال اطاس يكتارون كاين كثيرا ورزمي غير قبله بلا السنه كي كان ديتيزي وزو مثلا في ديال اما دو السنه كي نقولها شحال دابا اللي تمكلا كما يمدوك وتاموسني وبونيتي ديك تكتاف نغتي دي شيكا بون دي لا ميساجيري بون سميتها كثيرا ولا مازال دينا شحال كتابين يتراجعون ديال اورديناتورينو سيد بونتي داير قبل باش كيدير الدون يشبه ربي محسوب ورس نتزمير غير نشتكي باش دينيا بلي غطاس يكتارون تيكون مرة نهضر هكا ديال القهوين نغاشو نقراص بلي ثنيال هذيك دبور ثنيال لا شو كان الا قد يا بنادم تساوي باش يقف نشتكي مرة وإذا باش دي السوفا الحاجة زديا يعطيكم صحة.